صمتوا وانقطع الأنين، رحلوا بلا وداع، تركوا في القلب لوعة لا يعلمها إلا الله. زلزال تركيا وسوريا الذي هز قلوبنا ووجداننا بهول ما رأينا وسمعنا وخبرنا. فليس رائن كمن سمع، وليس فاقد للأحباب كمن خبر. فاللهم رحمة وغفرانا وجنة لمن قضى، وصبرا وشفاء لمن ابتلي، وعونا وتثبيتا لمن فقد. لله در الشاعر عندما قال: ما بال إدلب تبكي اليوم نائحة على فراق أعزاء محبين، ما لأرى الدور فوق الأهل جاثمة، نبكي على الأهل والأمطار تبكينا. أرثيك إدلب، أرثي النفس من ألم، حتى الغيوم بدت بدمع الغيث ترثينا. فارحم إلهي جموعا فارقوا أبدا، واجبر فؤادا غدا جمرا وسكينا. كلمات مليئة بألم الحنين وفراق الأحبة، مغطاة بالصبر والقبول بقضاء الله. أبثها من هنا من إدلب، موطن الصبر والألم، وبإذن رب السماء والأرض ستكون منطلق النصر.